السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن حال. اليوم البنات ان شاء الله غادي نشارك معكم طبق خفيف ظريف للعشاء ان شاء الله. هنا قطعت قطع ديال صدر الدجاج بعد ما تبلته بالقزبر والمعدنوس والثومه وواحد الضويمه ديال الزعفران او اللي عنده شعيرات ديال الزعفران. وبالنسبه للتوابل عندي البزار، سكينجبير، الخرق ومعرق والملحه. وهنا واحد شويه ديال السمن. وهنا درت اكتفيت حبه ديال البطاطا فقط. وغادي نديرو ان شاء الله في هاد المول ديال الزاج اللي صراحه البنات جا طبق رائع وجا بنين وخفيف. نتمنى انكم تجربوه، كيجي اروع البنات في المذاق. هنا غادي ندير بالنسبه ندير البطاطا والبصله هي الاولى، وعاد غادا نقاد هاد الشرائح ديال الدجاج. وهانتوما معايا وفرجه ممتعه. وكذلك درت اللب ديال الحامض البنات اللي كيعطيه واحد المذاق رائع. وغادا ندير ليه عفوا غادا ندير ليه الزيتون اللي مصايباه على يدي في البيت بدون ملح البنات. الطريقه ديالي غدا ان شاء الله نحطها لكم. كيجي الزيتون رائع، كيدي ليا مده عام ما كندير فيه لا ملح لا والو. حتى كنبغي نستعملو عاده كنشقو وكنتبلو بالملحه بوريقات ديال سيدنا موسى او ورق الرند. كندير ليه كذلك ثومه وشرائح ديال الحامض خضر اي الليمون. المهم كيجي الزيتون رائع وصحي بدون ملح. ان شاء الله غدا نشارك معكم قريبا. وكيبقى فيه المذاق ديال الحامض عفوا ديال الزيتون، وكيبقى صحي بدون ملح. نشارك معكم الزيتون اللي عندي دابا مدة عام وانا مرقداه بدون ملح. حتى ملي كنبغي الكمية اللي انا باغاها عادة كنستعملها ونتبلها. وهاد الزيتون ديال فترة هاد العام تقريبا درتو مدة دابا تقريبا شي سيمانة، يعني سيمانة وهو مرقد في الماء بدون ملح. ولكن يوميا كنبدل ليه الماء. علاش كنبدل الماء؟ باش ديك المرورة كلها كتهبط وكيحلى لينا الزيتون. هنا غادا نضيف هذا القليل ديال الزيتون اللي عطاه واحد المذاق رائع كذلك. هنا الفران راني شاعله على مده على 200 درجه، عفوا على 200 درجه. وملي غادي يبدا يتشحر ليا اي طيب تقريبا دجاج، غادا نهبط الحراره شويه باش يطيب لينا على خاطره. وداك المرق اللي درت في الاول داك الماء اللي ضفت ما نبقاش نزيد عليه تماما باش تبقى ديك الدغميره عاقده وزوينه. وهانتوما معايا جربوها البنات، هاد الطريقه راه كيجي بنين بزاف. هنا بعد ما طاب لينا الطبق ديالنا او الدجاج ديالنا كيف ما كتشوفوا جا البنات لا في المذاق ولا في المنظر جا كيشهي. نتمنى ان هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم وتطبقوها. كيجي رائع في الفران. والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.